سهل سهل سهل. خلاص خليها هكذا، خليها باش ما نرد. اي voilà justement. انا دير لي la ceinture. La ceinture. ما درنا ما درنا. انت ماشي رايك شوية صعيبه. اه oui، معليش معليش، normal، حاجة اللي تجي مهلوكه كاع ان شاء الله. هذيك يسمك، voilà. حاجة اللي تدي المهلوكه ان شاء الله كاع ما نكونوش. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ايه oui. خلاص خلي خلي خلي. او يطلعوا منا. اه. انا قلت بالك باش يطلعوا. لا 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 باس، هكا مليح. هيا هي، يا ربنا. لا ما لا لا هكذا ما تقولوش. روح ربي يسترك، هذا ما كان، ربي يحفظك ان شاء الله. هذا الله يسلمك، هذا نتوكلوها لكم. ربي بعد البلا. امين. هاي والله غير زهرك يا هكذا خويا. اليوم تراه وين تروح الكرسي عليا. الله يا خويا، لا شاء الله. عندي 6 شهور ما خدمتش خويا. هكذا خويا، كيفاش problème permis واقع؟ ماشي permis يا خو، صرات لي حكاية bizarre. سلكت سلكت. ما كنت ماشي خدام. ماشي، طلع معايا واحد الله يبارك. Beaucoup beaucoup. Costaud. Voilà. قال لي شوف، ننصحك حاجة وخير ان شاء الله. قال لي حبس ما الطاكسي هذا. شوف انا درت باش نقول له وعلاش ما صبتو، ما حبست ما والو، ما صبتوش كاش حفظت ما قال. بسم الله الرحمن الرحيم، نوم يعني نوم، واش نصيب؟ نصيب محرمة ولا راه وبواطه. حليت البواطه هذيك يا خويا. بسم الله الرحمن الرحيم. وفوقك صاف وجم ما صراك حتى مشكل يا اخي مولاي. Justement صبت في هذيك البواطه راس دجاجه. يا شوف من تم ضربت شهر فراش الحمى وتعب. C'est normal. الهدري في الدنيا والرقيه وكذا. ومن بعد من تم مورا ذاك الشهر 5 شهور وانا نحكم الطاكسي، نستفتح نخرج، شوف الناس تضارب كيما كذا، الطاكسي هكذا ضارب، انا نحبس واحد ما يطلع معايا 5 شهور. انت هو الاولاني، هذا وليد الحوم تاع عبد الحميد. الله يبارك. انت هو الاولاني، علاش قلت لك اليوم من عندي ان شاء الله. بارك الله فيك. كي سمك الله؟ الله يبارك. عبد الكريم. عبد الكريم، الله يبارك، ان شاء الله تكون كرامة ان شاء الله. ان شاء الله يا خويا، ربي يوفقك ان شاء الله خويا. تعرف من تماك قلت انا نحبس ما الطاكسي هذه نحبس. قلت روح كشركة ولا الشركة تاعكم ما تنبوشيش ها؟ ما تريكروتيش، ما عندكمش recrutement ولا؟ ما كاش في ال port، ما كاش. وين تخدم انت؟ في ال port. في ال port، في ال port. اه في ال port، داخل مع واسمو مع ترونزيت. من بعد جريت خويا ولا كيفاش؟ ما نقول لك الصح، ما جريت ما والو، تما هكذا شوية. Non جريت جريت كذا parce que قعدت تما وكان ما صح حتى حاجه. قال لا لا، لو كان جريت ثاني امر، لو كان جيت واحد ما شاء الله هكذا مدين ولا شارك الحل خو. تعرف هكذا، تعرف خو. C'est normal تقدر. كاين اللي صرات لهم هكذا، كاين à peu près. ما نكذبش على خويا والله ما ولا ما كان. والله ما نكذب عليك. باش نشوفوا كاش طالب تما اللي oh là là، شوف واش نسالي، شوف شوف. والله غير راح نقول لك يا خويا علاش ما ان شاء الله. تسمى الحومه عندي بزاف ما شفتوش، باش تسمى وليد حومه مربيين. تعاود تولي ليه؟ مانيش عارف كيفاش. على كل حال ماشي حاجة كبيره، mais بصح كاش نبدا. واش من جهة الحراش؟ الحراش حطني في ال centre وخلاص. نعاود ندورو من هنا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. وين قاعدين يا خويا؟ وين قاعدين؟ ها؟ وين قاعدين؟ حراش. ها؟ حراش. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تحلي حطني. ما تقلقش يا سي عبد. تحلي حطني. تحلي حطني. حطني. يا عبد الكريم. روح. ما تقلقش. روح. روح حطني. حطني. روح للحراش. حطني. حبس حبس. حطني. حطني. استنى نفتح لك ال ceinture. استنى. افتح. ما تقلق. يرحم والديك. استغفر مولاك. استغفر الله. استغفر مولاك. استغفر الله، افتح لي يرحم والديك. ما نروح ما نروح، افتح لي افتح لي يرحم والديك. هي نفتح لك. كاميرا كاميرا كاميرا. انا فترنا هكذا خونا. نشوف السيد خليه هكذا. الحكاية ولا هو ولا؟ خلعت. لا غير خلعتني رطاي هذيك، وحكى لي واحد الحكاية وخني بها. وجدك. وجبني شنو يعطيكم الصح، وشدوا واحد ما حد يردوا المراة، قال لها لا لا احنا ما نلعبوا في رمضان يا خويا. والله في رمضان تشوفونا. على كلهم تجيب لها الكيك. لا لا، نحاول عيط، نحاول عيط، والله نحاول. الله يجازيكم. عاجبني تضحك بركم. خرجت شابه ولا غير نقول لك في رمضان، في رمضان. قلت لك يا عبد الكريم. ما حبيتش تسمعها، قال لي عبد الكريم، كيفاش عرفت عبد الكريم؟ المهبوس، هذا التاكسي المهبوس.